Bonjour mes chers élèves, ravi de vous retrouver encore une fois dans une nouvelle vidéo qui concerne l'explication et l'analyse du roman autobiographique La boîte à merveilles d'Ahmed Sfawi. Là on va attaquer la partie résumée des chapitres et on va commencer par le chapitre 1. Dans le chapitre 1, on a un narrateur adulte, un narrateur qui se souvient de son enfance, précisément à l'âge de 6 ans. Le narrateur adulte, donc il a déclenché son récit par le soir et le poids de la solitude. Le soir, quand tous dorment, les riches dans leur chaude couverture, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais, moi je ne dors pas. أنا ما تنقدرش ننعس، الأغنياء تيقدروا ينعسوا والفقراء تيقدروا ينعسوا، أنا ما تنقدرش ننعس. علاش؟ Pourquoi? Je songe à ma solitude et j'en sens tout le poids كيف الوحدانية ديالي تنحس بالثقل ديالها. من بعد منا شنو غادي يدير؟ غادي يقدم لنا داك الطفل الاج دو 6 ans، يقدم لنا داك الوليد اللي هو الاج دو 6 ans، دونك راه تيقدم راسو، مي il se désincarne de sa personne، بحال تجرد من داك الشخص ديالو وتيقدم لنا راسو على انه طفل باقي صغير، تيشوف راسو باقي صغير. شنو قال لنا؟ جو فوا au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. كنشوف في القاع ديال واحد الزنيقه ما تدوش اللي ما تتزورهاش كاع الشمس. ان بوتي غارسون دو 6 ans، كنشوف واحد الطفل اللي هو صغيور. دونك كيفاش داير هذا الطفل هذا؟ دونك سي ان انفون ريفور، هو واحد الطفل اللي حالم. كيفاش حالم؟ يعني عنده واحد المخيله واسعه. شنو قال لنا هنا؟ جو فوا ان بوتي غارسون دو 6 ans دريسي ان بياج بور اترابي ان موانو، تيدير واحد الفخيخ باش يشد هذاك لو موانو. شنو هو لو موانو؟ هو طائر بغى يشد واحد الطائر وداير ليه واحد الفخ. علاش هو في نظركم باغي يشد هذا الطائر؟ دونك باش ياكلو، باش يعذبو؟ نو، il veut ou bien il désire tant ce petit moineau، هو باغي يحصل على هذا الطائر. il ne le mangera pas، il ne le martyrisera pas، ما بغى لا ياكلو لا يعذبو. il veut en faire son compagnon، كيتخيل راسو بحال داك الرسوم، عنده واحد الطائر صديق ديالو غادي يبدا يمشي يهضر معاه يتحدث معاه اكسيتيرا. دونك لهذا قلنا بان هذا الطفل هذا فهو طفل حالم. من بين لي كاركتيرستيك ديال لو ناراتور اللي هو سيدي محمد على انه طفل حالم. Très bien. Donc قلنا هاد السيد هذا فين ساكن؟ Nous habitions دار الشوافة، ساكنين في واحد البلاصة سميتها دار الشوافة، واحد الدار مكنين على الجيران دار الشوافة. Nous habitions دار الشوافة la maison de la voyante. Donc تيشرح لنا شنو معنيتها دار الشوافة. دار الشوافة un lecteur étranger اللي هو ان فرونسي مثلا إلا دار الشوافة ما غاديش يفهمها. Donc تيعطينا la signification ديالها. Nous habitions دار الشوافة la maison de la voyante. Effectivement, au rez-de-chaussée habitait une voyante de grande réputation des quartiers les plus éloignés. ساكنه واحد الشوافه اللي عندها واحد الصيت دائع في الدروبه البعاد، يعني واحد الشوافه اللي عندها une grande réputation، كلشي تيعرفها، يعني واحد السيده اللي هي معروفه. بدا تيوصف لنا شي شويه لي ريتويل كومبليكي كي سو ديرولي على دار الشوافه. هو من الشرجم ديالهم اللي كاين في الدوزيام ايطاج. Je distinguais à travers la fumée des aromates des silhouettes gesticulées. كيشوف غير داك لي سيلويت ديال من ديال لي جون دو غناوه تيديروا داك الحضره ديالهم، الموسيقى والرقص ديالهم، داك الاسود باش تيجبدوا لي جنون. من موراها تينعس لا غد ليه في الصباح تيمشي للمدرسه. دونك هو غادي للمدرسه شنو تيسد؟ كيسمع الصوت ديال الجنون في الودنين ديالو. Je t'ai dit, les index dans mes oreilles, j'ai commencé à réciter les versets tracés sur ma planchette avec un accent de désespoir. Tu sais, le pouce, l'index, c'est les index فودنين ديالو وتيبدا يعرض الآيات القرآنية بواحد اليأس شديد. من موراها شنو غادي يدير لنا؟ ينتقل لنا لا بريزونطاسيون دي لوكاتير دو دار الشوافة. راه لا الشوافة لا فويونت سي طونت كنزة. شنو عندها؟ دو بياس dans le rez-de-chaussée. عندها جوج ديال الغرف في عندنا جوج غرف في لو rez-de-chaussée عقلوا عليها. دونك لا الشوافه هي لا برينسيبال لوكاتير، ماشي هي مولات الدار، براسها راه غير الكاريه، ولكن الجيران حيت هي الشوافه تيقول لك واش انت غادي لدار الشوافه. دونك هي براسها راه غير الكاريه. شنو عندها جوج ديال الغرف فين كاينين في الريد-شوسي. دونك في البروميير ايطاج شكون ساكن دريس العواد. سي ان فابريكون دو شارو، تيصنع داك الالات الزراعيه المحرات اكسيتيرا. Donc c'est un fabricant de charrues. Sa femme Rahma et leur fille d'un an plus âgée que moi, il s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. وعندهم واحد البنيته كبر من سيدي محمد بشحال؟ كبر منه بعام. دونك شحال هو عنده 6 سنين. هاد البنيته هادي شحال عندها 7 سنين وما كانش تيحملها. هو اللي قالها لنا، قالك d'un an plus âgé que moi et je ne l'aimais pas. ما كانش يعني لا ريلاسيون بينه وبين زينب c'était toujours une relation
conflictuel. Par la suite, je connaissais le deuxième étage. Nous partagions le deuxième étage avec Fatma Bzouya. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis. Donc, nous et Fatma Bzouya, nous avons le deuxième étage. Et le chargement ديالنا مقابل مع الشرجم ديالها. Donc, وتيطلعوا عليه تيطلعوا على لو باس واحد الضوايه واحد النبيح كامل خاوي. دونك ضوايه خاويه. تيطلع على داك الشرجم ديالو. دونك شكون عندنا في العائله ديال سيدي محمد؟ عندنا سيدي محمد، son père المعلم عبد السلام c'est un tisserand, sa mère لاله زبيده femme au foyer. شكون اللي مقابله معاهم؟ فاطمه البزيويه اي سون ماري علال لو جارديني. الراجل ديالها هو علال لو جارديني. من موراها غادي ينتقل لنا المخيله ديالو، غادي يبدا يهضر لنا على الاب ديالو اللي كيتحدث ليه على الجنه. مون بير مو بارلي دو بارادي مي بور y renaître il fallait d'abord mourir. هنا الاب ديالو تيهضر ليه على الجنه وقال ليه با الا بغيتي تبعث في الجنه راه خصك تنتظر حتى الموت. ولكن الاب ديالو انسان ذكي. مون بير اجوتي كو سو tu étais un grand péché, un péché qui interdisait l'accès à ce royaume. قال لك الاب ديالي كيضيف بانني الا قتلت راسي راه شنو هو واحد الذنب كبير، وهذا الذنب هذا تيمنعك من الدخول للجنه. ما عليناش. موراها il va évoquer le souvenir du bain mort. Donc même adulte واخا هو كبر ما تيحملش لو bain mort. À bien réfléchir لك ملي تنفكر je n'aime pas les bains morts. Je crois n'avoir jamais mis les pieds dans un bain mort depuis mon enfance. كنعتقد بانني عمري حطيت رجلي في الحمام منذ الطفوله ديالي. دونك عطانا واحد المجموعه ديال الاسباب علاش هو ما تيحملش الحمام. لا بروميسكويتي، الاختلاط، l'espèce d'impudeur et de laisser aller que les gens se croient obligés d'affecter en tel lieu. mon écart قال لك داك عدم الاحتشام والاختلاط، انا داك الشيء تيجعلني انني نبعد على الحمام. علاش؟ حيت هو واحد الانسان اللي هو فراجيل، واحد الطفل اللي كان فراجيل ضعيف. واحد جوج تيبدا يجي داك الهلوسات لي زالوسيناسيون. غير هو خلات امه في الحمام شداتو لا فييفر، شداتو السخانه، ولا تيشوف دي بيرسوناج دو كوشمار كي سي اجيتي، بداو تيبانو داك الشخصيات ديال الكوابيس. دونك هو ما كانش تيحمل الحمام، وكاع الاطفال الصغار ما تيحملوش يمشيو للحمام مع الامهات ديالهم. دونك هنايا الاج دو 6 ans بدا تيهضر لنا بان العيالات باش تيمشيو للحمام هو كيمشي بعدا اوبليجي للحمام. كان كيشعر بواحد الاضطراب بسبب هذا الذهب اللي كانت تدفع امه يمشي معاها بزز منه للحمام. كان كيشعر دائما بواحد الاضطراب. وفي نفس الوقت بدا يعاودنا بان العيالات ما كانوش يدوا دي فاليز او دي ساكادو باش يمشيو للحمام، مي كانوا كيدوا غير دي بالوشون. كانوا تيدوا لي بالوشون، والعيالات كانوا كيمشيو للحمام سي با بور se purifier uniquement pour se purifier, mais aussi pour bavarder, pour faire du commérage, pour assister à des disputes. تيمشيو ويديروا لو بافارداج، يتجمعوا مع بعضياتهم، يديروا شويه ديال النميمه، يحضروا لي ديسبوت المدرزات، لو كريباج دو شينيون. يعني كنقولوا لو كريباج دو شينيون الا منها تفات بالشعر. دونك هادو كاع هاد الاحداث هادو كنذكرهم لنا سيدي محمد. دونك هنايا سيدي محمد واش كان دائما تيمشي مع الام ديالو للحمام؟ ما كانش دائما تيمشي مع الام ديالو للحمام. هذه هي البشرى السعيده بالنسبه ليه. هذا شنو قال لك؟ Heureusement pour moi, ces séances de bain mort étaient assez rares. بحسن الحظ ديالي هذا المشي للحمام البلدي كان نادر، ما كانتش امي كتبغي ديري معاه. علاش؟ ما مère ne voulait pas s'embrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. s'embarrasser de l'enfant empoté et maladroit que j'étais. كان تيمشي تيديرونجيها، كيخصها تبقى معتنيه به، وهي لا كيخصها تمشي وتجمع الخبارات. علاش تمشي تجمع الخبارات؟ حيت تتبقى تعاود للجارات. باغ لا سويت نشوفوا هذا الحدث هذا. دونك هو ملي كانت مو تتغيب ما تتكونش معاه في الحمام، كيس كيفاز شنو كان كيدير؟ قال لك هنايا جو مي ليفري ا مي تيميد فانتيزي. كان كيوهب راسو الخيال ديالو، يعني كيقوم بكاع داكشي اللي كتجيه في ليماجيناسيون ديالو. جو كوري بيي نو دون لو درب ايميتون لي با كادونسي دي شوفو، كيجري حفيان باش يقلد الخيول. جو ان سي فيرمون كان كيقلد داك الصوت ديال الخيل بواحد الافتخار. اونفويي دي روياد، مره تيركب الرجلين ديالو. او لا جو فيدي سامبلومون ما بواط ا ميرفي بار تيغ اي جانفونطوري مي تريزور. كان كيخوي لا بواط ا ميرفي ديالو في الارض وكيجردها من علاش؟ تيجردها من الكنوز ديالو. دونك شنو هما هاد الكنوز ديالو؟ دونك لا بواط ا ميرفي كونتين دي زوبجي هيتيروكليت. هاد لا بواط ا ميرفي كانت فيها واحد الاشياء من مواد مختلفه. هاد المواد المختلفه تلقاو دي بول دو فير، des anneaux en cuivre, des encriers vides, des clous à tête dorée, des boutons décorés, des boutons sans décor, en nacre, en matière transparente pardon. Donc شنو كان كيلقى في لا بواط ا ميرفي؟ كتلقى عندهم سمر، بيات ديال الدجاج، تلقى عنده حلقات ديال النحاس، قاع ديال المداد اللي هما خاويين ايتترا. دونك مش كاينش عنده شي حاجه اللي غريبه، ولكن
c'était ses seuls amis. Les objets اللي كانوا عنده في la boîte à merveille كانوا هما الأصدقاء الوحيدين ديالو. Chacun de ces objets me parlait son langage. كل واحد من هاد les objets هادو كان كيهضر معاه بواحد اللغة اللي هي خاصة ديالو. واش هو كان عنده غير هاد les objets اللي كيعاود عليهم في la boîte à merveille؟ Bien sûr لا ما كانش. Bien sûr j'avais des relations dans le monde de la légende. كانوا عندي أصدقاء في العالم ديال الخرافات. شكون اللي كان كيعاود هاد الخرافات هادو؟ سي عبد الله ليبيسي كان كيعاود للاب ديال لو ناراتور الخرافات والاب ديال لو ناراتور تيعاود لسيدي محمد. لهذا قال لك سيدي محمد بيان سور جافي دي ريلاسيون دون لو موند دو لا ليجوند كانوا عندي علاقات في العالم الخيالي كي ابيتي مي ابيتي لي ريكون كاشي دو مون ايماجيناسيون ساكن في واحد الاماكن مخفيه من المخيله ديالي ولكن هاد لي بول دو فير وهاد لي زانو دو كويف وهاد لي كلو ايتي toujours là prêt à me porter secours dans mes heures de chagrin. Donc كانوا دائما متواجدين باش يساعدوه في اللحظات اللي كان كيشعر فيهم بالوحدانيه. دونك هاد لي زوبجي دو لا بواط ا ميرفي كانوا كيسمحوا لسيدي محمد انه يهرب من داك الاحساس ديال الحزن والاحساس ديال الوحدانيه ديالو. دونك لو لوندومان دو مامور لاغدي ديال الحمام الام ديالو كانت تجمع العيالات كتبقى تعاود ليها كاع داك الشيء تعاود لهم كاع داك الشيء اللي طرا باش تضحكهم. كانت تدير عروض لهذا سيدي محمد. شنو قال لنا؟ قال لنا واحد الراي درنا كومونتير واحد التعليق قال لك Je n'aime pas ces sortes d'exhibitions. L'excès de gaieté de ma mère était lié pour moi à de fâcheuses conséquences. كتبقى تعاود لهم هذه دابزات مع الاخرى وهذه تناتفت مع هذه وهذه تباكات مع هذه. دونك هو شنو قال لنا؟ قال ما كانش تعجبوني مثل هذه العروض. الفرحه الزائده ديال الام ديالي كانت مرتبطه ليا ولا بالنسبه ليا بواحد الاحداث اللي هي محزنه. دونك هذا الشيء هذا دارو سيدي محمد. باغ لا سويت قال لك الام ديالي كتكون في الصباح فرحانه غاديوز ديما كتلقاها منوره والضحك ولكن كتقلب دائما الدابز مع الجارات تجبد الصداع ايتترا. هادشي اللي غادي يطرا. ان لاندي كان واحد نهار الاثنين رحمه a eu des néfastes de faire sa lessive le lundi و le lundi était jour réservé pour la mère du narrateur حيث ما كانوا ساكنين في واحد المسكن اللي هو كوليكتيف واحد السكن اللي هو اجتماعي كانوا مخصصين لو لاندي لمن لا مير ديال لو ناراتور كان مخصص للام ديال لو ناراتور. دونك هنايا رحمه تصبنات دارت لا ليسيف ديالها لو لاندي دارت التصبين ديالها لو لاندي. هاد الشيء هذا amené à une querelle de palier او لا une dispute de palier. شنو une dispute de palier؟ واحد المدابزه بين جوج ديال الجارات. هنا ملي كانت داك المدابزه بين داك جوج ديال الجارات on a assisté لواحد لي دياتريب. شنو هما لي دياتريب؟ واحد لي انجور المعيوب السبان بحال الام ديال لو ناراتور mais avec la gueuse du premier étage la femme de fabricant de charrue cette dégoûtante créature a souillé mon linge propre avec ses guenilles. انا دابست مع داك المعفنه حاشاكم ديال لو premier étage la femme de fabricant de charrue المراه صانع المحاريت cette dégoûtante créature هاد المخلوقه المعيفه وسخات لي الحوايج ديالها بالشراوط ديالها ايتترا. دونك كانت دارت واحد لي دياتريب فرقوهم في الصباح. منين جاو الرجال في الليل عاود ثاني اونكور اون فوا منين قالت الام ديال لو ناراتور لو مو بوياز انا دابست مع هذيك المقمله. دونك شنو طرا؟ عاود ثاني العيالات دازو. هنايا لو شابيتر va se terminer par l'évanouissement du narrateur sans connaissance au pied de sa mère. هاي سالينا هنايا الشابيتر هاي يستخف لو ناراتور بدون وعي تحت الارجل ديال الام ديالو. Je vous remercie de m'avoir suivi. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me laisser des commentaires, je vais y répondre. Aussi, n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, de laisser des j'aime si cette vidéo vous a plu. Et on se tiendra rendez-vous dans les prochaines vidéos pour qu'on puisse expliquer les résumés des autres chapitres. Je vous remercie encore une fois et je vous souhaite une excellente journée. Au revoir.